السلام عليكم خوتي، ان شاء الله جيتبان راكم ملاح. مرحبا بكم في لاشين يوتيوب تاعي. فوالا صافي بريسك 3 موا من داك الفيديو. والله فريمون شوي ديزولي بور فو. على بالي كاين بزاف اللي سكتاوني بوركوا علاش ما راكش ديري فيديو. لا غالب راني خدام، عندي دي زوكيباسيون راني نديرهم. Mais j'ai décidé de faire cette fois, j'ai décidé de faire une vidéo pour vous. Cette fois, على بالي بلي الفيديو راح تعجبكم ان شاء الله، باسكو راح نحكي فيها على بيرمي ترافاي. بالنسبه للي حابين يدومونديو ان كونترا ترافاي راح نكسبليكي كامل لي زيتاب اللي باش دوموندي فيهم كونترا ترافاي. وان شاء الله خوتي راح نستفادوا كامل من هاد لا فيديو. جيست كونسونطريو معايا، باسكو راح نحكي بزاف حوايج مهمين. راح نحكي على السي في كنديان، راح نحكي على لا ليتر اكسبليكاتيف، راح نحكي على لوفر دومبلوا، راح نحكي على بزاف حوايج. دونك جيست كونسونطري افيك موا، وان شاء الله ما يكون غير الخير. فوالا ان جور بوركوا با، توت اي بوسيبل ان شاء الله. وان جور ان شاء الله تجيبوا ان كونترا ترافاي وتجوا لهنا. جيست فو اتر باسيون، سي سا ليسونسيال. فوالا ليكيب راح نوريكم كيفاش نديرو ان سي في كنديان اون فيرسيون كنديان سير الموتور دو ريشيرش جوجل. نكتبو ديريكتومون في الموتور دو ريشيرش كري فوتر سي في كنديان برو. الريزلتا اللي تخرج لنا الاولى لا بروميير بعدا كليكيو عليها. ابري تخرج لنا لا باج داكاي كري فوتر سي في كنديان برو. نروحو ديريكتومون ل لي كوردوني، تعمر لي كوردوني تاعك، نون دو فامي، تيتر دو بروفيل، ادريس ايميل، نيميرو تليفون، لو كود بوستال، فوالا اي انسي دو سويت. هذا جوست باش سما سي با لا بين تروحو تشوفو لي موديل من لي سيت انترنت وتعبوا رواحكم ديريكتومون من هنا. تشوف شغل كلش مكلاسي تو. ابري تعمر هذا واش كاين الشي اللي درتو في لا كارير تاعك، لي زاتيستاسيون دو لونغ، لي زاتيستاسيون دو ترافاي، لي سونتر دانتيري، لي ستاج اي تو. راح يتكلاسو اوتوماتيكمون في هاد لاباج اللي راهي تبان في لا دروات تاع ليكرون. جيست يفو بيان بريسيزي لا فورماسيون كي تكتبها، و فو ميو سون فوت، باسكو راح تحاسب عليها من بعد. تسمى باش ما يلقاولكش السبه باش يرفزولك لو سي في تاعك ولا الالميه. فوالا هاد لاباج دي لا دوزيام خاوتي، هادي يسموها الالميه. هذه هي ليكزامبل اللي راح نحكي لكم عليها، وهي تري امبورطون في فيزا الترافاي. فوالا بلا بها ما تقدرش دير، ما تقدرش دوموندي بلا بها فيزا الترافاي. فوالا كما نشوفوا الالميه سي اون ابريفياسيون اللي راهي مكتوبه من فوق بعدا لايبور ماركت امباكت اسسمنت confirmation for دياز. وهذاك نيميرو، هذاك هو لو كود تاع الالميه. هذاك ما لازمش توريه، هذاك ما لازمش حتى واحد يشوفه. هذا جيست ان موديل جبته من جوجل وريته لكم كيفاش دايره الالميه. لازم ما يشوفوش هذاك لو كود. هذا جيست ان اكزامبل، ما مش حاجه ولا. كما راكم تشوفوا هاد الالميه هذه صاحب العمل ولا لومبلوايور هو اللي يديرها لك، وهو اللي يجيبها لك، هو اللي يخلص لك لي فري تاعها في سيرفيس كندا. ينسكري بعدا ويخلص لك لي فري تاعها. كما راكم تشوفوا هاي ليك based on assessment of labor markets service Canada has is with positive labor markets impact assessment. فوالا شغل باللي راه كونفيرما لك الالميه تاعك، وتقدر دوموندي بها من بعد في لا بروشين ايتاب، ولا في لي بروشين ديمارش تاعك في فيزا كندا. فوالا ليكيب راح نوري لكم كيفاش نلقاو نوفر دومبلوا في هاد البابي اللي اسمه الاميه. راح ديريكتومون نروحو للموتور دو ريشيرش، نكتبو لو سيت دي زوفر دومبلوا انترناسيونال انديد. ما كاينش غير هو، كاين جوب بانك، كاين بزاف تما، مش غير هذا. انديد
.com خرج لك directement. On va cliquer directement sur quoi راح نكتبو ألمية available. La région c'est pas la peine نكريوها parce que la plupart des offres d'emploi اللي ملاح بزاف تلقاهم في la partie anglophone. Donc juste انا باش نوري لكم كيفاش نتوما كيما تحبوا تكريو la région كيما تحبوا. l'essentiel نوري لكم juste un exemple كيما راكم تشوفوا اللي فيهم ألمية. هاد لي زوفر دومبلوا اللي تقدر دوموندي بهم ان فيزا دو ترافاي ولا بور كيلكان كي على الاكستيريور دو كندا. عنده الحق باش يبوستيلي في هاد لي زوفر دومبلوا. نروحوا ديريكتومون لهاد عجبني هذا لوفر دومبلوا الاولي. بليتو افون دو فير سا راح نشوفوا لي زوبسيون اللي كاين في هاد لي سيت تاع ألمية ولا لي سيت انديد. كاين لو ليو تورونتو، كاين برنابي انتربريز، كاين لونغ دو بوست، كاين السالير اللي المينيموم ماكسيموم اللي حابو، كاين تيلي اسكو تحبوا الخدمه تيلي ترافاي ولا ترافاي ا ديستانس، تحبوا لا دات دو بوبليكاسيون اي تو اسونسيال. هذا عجبني بزاف لوفر دومبلوا. جي شوازي كلاس 1 درايفر نيو تراكس فيكسيد ديديكيتد. عجبني بزاف. ليسونسيال هاد تاع سيميرو ماركيتو اللي يحب اللي عنده ان بيرمي كوندوير بكلاس 1 يقدر يبوستيلي فيه، ولا عنده اون اكسبيريونس دون اني كيما راهم بريسيزيين في لوفر دومبلوا هذا يقدر يبوستيلي فيه. وحاجه مليحه بزاف سيرتو هنا في كندا لا بليبار ثما الخدمات غير في ليزينات ايتو تما تساعدوا بزاف ومليحه بزاف كوم كونديكتور. دونك اللي راه يعني انتريسي بزاف يخير هذا والله غير مليح بزاف. هذا السالير تاني تاعو مليح، راه جايبين 70 جو بونس 60 فوالا كيما راكم تشوفوا 80000 حتى ل 90000 بار اني. فوالا هاي ليك عالميه السو افيبل. انا خاطيني لونغلي جماعه باليش اسكو صحيحه. ليسونسيال كما راكم تشوفوا هاوليك السالير اللي حاطينه هما ماشي كيما في لا نوتيفيكاسيون تاع البريمير اوفر اللي حاطينه في لو سيت. كاتبين هنايا كاتبين 80000 بلوتو 87000 بلوتو 75 اي فوالا. جو بونس راح نكليكيو على بوستيلي ابري اون فا سيليكسيوني لي كوردوني تاعنا، لو نون برينون الكوري تاعك، لا فيل سواف اللي راح تبوستيلي فيها ولا راح تخرج لك، و لو تيتر دو بوست يعني هذا لو تيتر معناتها العنوان يعني اللي راح تسيليكسيوني ديريكتومون دير له كوبي كولي ولا راح تسيليكسيوني السي في هذاك اللي وريتو لكم كيفاش ديروه. وابري راح نوري لكم كيفاش ديروا ان لتر اكسبليكاتيف لازم بيان ديتايي وتحكي فيها على الاكسبيريونس تاعك البروجي واش راح تقدم لهاد لونتربريز بزاف حوايج. يفو بيان ديتاي لا لتر اكسبليكاتيف باش تمدلوا لي موتيفاسيون تاعك. هنايا لازم تبين له مليح فوالا اللي كان عندك تاني دي زوتر دوكيمون اجوتيهم كونوا نيسيسير بزاف ولا تري امبورطون كوم ان بيرمي كوندوير يعني شغل كان عندك دي زوتر بيرمي ولا في لي ماشين ولا شافسا حطهم تاني دي زوتر كلاسمون ولا سيتو. هذا ما كان. فوالا خوتي وصلنا لنهايه الفيديو ان شاء الله. جيسبر عجبتكم لا فيديو تاع اليوم واستفدتوا منها بزاف. ما تنساوش بارطاجيو هاد لا فيديو peut-être يا دي جون كي veulent faire un contrat de travail ici au Canada. وصلنا لا فين ان شاء الله. جبر نتلاقاو مرة واحدة اخرى ان شاء الله ومولاك الخير ان شاء الله. نعيش تبعد عليا عندي في روحي حية نهبل كونتاكتيني عشقك راه عاميني ما نعيش شوفك مع واحدة اخرى هادي جامي تصرى. فوالا خوتي ان شاء الله يستاهل. تسمعوا الفيديو تاع اليوم ما تنساوش
فوالا وصلنا لافين تاع لا فيديو خوتي، ما تنساوش تهلاو في رواحكم بزاف.